Azul Fera. Bonsoir tout le monde. Hi. اسمحونا رانا شويه روطار غير كيما لحقنا من نيويورك. اللي جاو البارح على بالهم بلي ما جازونا مي اون في كوم با غير كيما لحقنا من نيويورك ضربنا 900 كيلومتر على رجلينا والعوي كومونسي اليوم لا روتار. لو سبيكتاكل 4 ساعات افيك ان بو دو روتار. اي اون بلوس هاد الامريكان اللي جبتو معايا لايف بليز اون جو. ثانك يو. هبلني الو بون. وعلاش رحت نجيبو من نيويورك؟ على خاطر حبيت ندير لكم ان سبيكتاكل. راكم تشوفوني يا اخي بنواضر هكا. واو نسمع فيكم سي بيان. مالا هلا حبيت نطلع هاد سبيكتاكل pour mes compatriotes. Allez, je fais comme l'homme d'horaire. Il n'y en a pas beaucoup, mais c'est de la qualité. Alors, bon, déjà, il faut 3 personnes là. C'est bien armé pour la vie, c'est formidable. Alors, bon, قلت ندير لهم سبيكتاكل نتشخشخ كلك شوز هكذايا اللي كيما يقولوا كيرونو افيك لا تراديسيون تاع بكري تاع الضحك تاع المسرح اي تو سا كيما يقولوا بالعربيه الفصحى كاستيغا تريدان دوموريس ابروندر ان ديفيرتيسون. الوغ بون قلت نخرجهم شويه من هذاك الفيتون هذاك تاع 19 هذاك المخ تاعكم ولا مفواشيش قاعد تدي فواشيش تاع غراني. انا نسمع منا في راسي يكون لاكسون ايجيبسيان طون طون باك واحد لاكسون قبايلي. ليكو اللي ساووا تاعكم هذاك لو فيتون 19 اللي لكم. وثاني كنخرجكم شويه من هذاك المسرح هذاك تاع لقد قتلتني. هذا قلت بون تحكي على الكلام اللي يطرطق اللي يشطح يغني بالقبيليه بالشعب بالقوريه بلوز جاز جابوني برازيليا ويشطح ويخز ويشم اون بليس. فوالا بس انا رحت للمينيستير هنايا رحت لنا المينيستير de l'agriculture. Mais il n'y a pas de problème, on a tout ce qu'il faut, on est un pays moderne, donc du béton socialiste, nous sommes un des meilleurs, il n'y a pas de problème. Nous sommes les meilleurs pour le tiers-monde d'ailleurs. On va le tiers-monde de... Bon, Kaloli, voilà. Alors Kaloli, mais on a tout, ouais, c'est fait. Comme voilà une fois de musicien, de... Kaloli, mais il n'y a pas de problème. Vous voulez un orchestre. L'orchestre philharmonique et symphonique تاع شلغم العيد. 84 فيولون 75 دربوكه لهم ديجا لي سبيكتاتور ما عندهمش اسيت بلاص هنايا لا. ومن بعد جابوا لي لو كارتيت بلوز تاع الدرع الميزان. غير حبست قلت نو ما نقدروش البلاد سي فيني اون فريا فيها بيسك رانا في المينيستير لاغريكولتور بومي بنادم يدير البطاطا وخلاص راه فورت بلوس لا البنان ولا سي جامي. الوغ بون ومن بعد تكلموا لي على ان موزيسيان فانتاستيك. كاع الناس اللي هضروا عليه قالوا لي سي ان جيني سي كو يلعب البيانو برجليه. Mais c'est incroyable, qui يهضر يغني il bégaye mais quand il chante il bégaye plus. قالوا لي واحد واسمه جيمس باريمور alias محمد عبدو الكونترير un ancien algérien كيما نتوما كاع. alors واشنو هو هرب منا من الجزائر en 1968 69 هكذاك à une époque de grande liberté.
عرف منا من الجزائر على خاطر ما كانش يقدر يكزر كما يقولوا الساديام عار سيزيام عار. Alors انا غير سمعت فيه قلت سي لوي كي مفو اون بليس عنده الدم تاعنا تو سا سي لوي وبديت نقلب على لي دوفيز. تم قلت بالك يكون عنده بيسكي غير كيما جا من نيويورك بالك من بعد نبدلوا له. alors بون بديت نقلب على لي دوفيز وانا عندي غير اون دوفيز برك جوسكا ماتنون قبل ما نروح كانت عندي غير اون دوفيز سي بار لو بوبل بور لو بوبل. صح المشكل سي كو ça fait pas voyager. Alors bon, بديت حكمت لا فيليير l'Algerian connection, le dinar connection. وبديت نجري خال عم واحد صاحبي يمات جدت بابات خويا ويبنيت وصا بصح لازم له دينار هنايا. alors ديت معايا ان ساشي دينار باش يبدل الاخر على بالكم افيك 500% لا دوفيز سي بلي ساشي هوريزمون كاين لي ساشي سيما وين نديروهم. alors ديت له ان ساشي بدلت معاه اتسيتيرا فا توت اون افونتور على بالكم 500% encore. Pour le moment, 600, c'est bien là. Encore, allez, allons-y, montez là, allez. Hop, un budget. Très bien, trop tard. Et encore, ça va, là, on a 800. Ça va, mais la Pologne, il paraît راهم في 1600 1700%. المارشي نوار عندهم تماك طلع تاع لا دوفيز طلع 1700 1800%. داير اكتويلمون معروفه هذه ان بولوني تركي يخرج من بلادو يخرج زلوطي. ها واحد انا راح لا بولوني او لا زلوطي. Vous pouvez le contrôler tout à l'heure, il est à voilà. Eh ben voilà, donc حنا ça va. Alors تبارك لي دوفيز شويه دوفيز منا خبيتهم في التقاشر تاعي. اون افونس بلاصه فيها الجيري نيويورك فيا باريس. alors جيت طالع في الجيري هدايا ونخمم تو صح على بالكم من نهار كاين السيده هذايا على بالكم كيفاش يقولوا فيها الجيري درك غير تقعدوا قبل ما تطلع طياره يقولوا prière d'attacher votre ceinture de sécurité sociale. Tiens, puisque هاتنا نحبسوا السنوات تكمل الضحك وبعد نكمل. سي بون اوكي. على بالكم شفتوا ليميسيون هذيك سور سي دارنييرمون في لا تيلي شفتوها؟ شفتوها؟ اوكي صح فوالا. تمام غدوه من ذاك بعد l'émission, gars les Algériens, je suis sur un du site. Je suis sur un du sida, avec tous les fantasmes, les indiens, je dis... Surtout أنا مشان باني نبدل لي فانتازم كل يوم. غدوة من ذاك كاع بداو يجريو عند لي فارماسيان. واحد لحق عند الفارماسيان قال له السلام عليكم السلام عندكم هذوك يفو ابلي انشا اللي هضر عليهم. واحد الشيخ 90 سنه في عمره لحق عند الفارماسيان يلهج. السلام عليكم عندكم لي كومبوت انجلي. البارح كنت عند الحفاف كنت نحفف والله العظيم هذه غير تاع الصح. دخل واحد